أهلاً ومرحباً بكم في برنامج تعديل وتجديد هايلوكس. نحن سعداء جداً بحضوركم في هذه الحلقة المميزة، حيث سنقوم بتجميع محرك أوبل بشكل مفصل. في الحلقة السابقة قمنا بتجديد دينامو والمنفولد، وهما جزءان مهمان من المحرك. في هذه الحلقة سنركز على تجميع القطع المتبقية للمحرك وتثبيتها بشكل صحيح. سنضمن مطابقة كل قطعة لمكانها المناسب وشد البراغي بشكل صحيح لضمان استقرار المحرك وعمله بكفاءة عالية. نحن واثقون أن هذه الحلقة ستكون مثيرة ومفيدة لكم جميعاً، فلا تفوتوا فرصة مشاهدة تجميع محرك أوبل واكتساب المعرفة والمهارات اللازمة لتحقيق تجديد مثالي لمركباتكم. فلا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الإشعارات ليصلكم كل جديد. ها هي قطع المحرك بعد أن تم تنظيفها وتجديدها بعناية واهتمام. استغرقت هذه العملية وقتاً طويلاً وجهوداً مكثفة لكي تبدو القطع بالشكل الذي تراه الآن. تم استعادة جمالها ولمعانها الأصلي، وتم إصلاح أي أعطال أو تلف فيها. تم تنظيف القطع بدقة فائقة للتخلص من الأوساخ والرواسب والزيوت القديمة التي تراكمت عليها مع مرور الوقت. وبعد ذلك تم إجراء عمليات التجديد والتصليح اللازمة. تم استبدال الأجزاء التالفة بأخرى جديدة أو مجددة بجودة عالية. في بداية العملية أخذ أحمد يجهز جميع الأدوات والمعدات اللازمة لتجميع عمود المرفقي بالسلندر. قام بفحص جميع القطع والمكونات والتأكد من وجودها وسلامتها، ثم قام بتنظيف السطح الداخلي للسلندر والعمود المرفقي بعناية للتأكد من عدم وجود أي شوائب أو آثار زيت قديم. أقوم بالشروع في عملية تركيب المحامل الكرنك. قبل تثبيتها في مكانها المناسب، أقوم بوضع كمية صغيرة من الزيت على المحامل. هذا الإجراء يساعد في تسهيل حركة الكرنك وضمان سلاسة تشغيله. بعد وضع الكرنك في مكانه المناسب، يأتي دور تركيب قواعد المحامل. يجب أن أشير إلى أن القواعد مزودة بأرقام تعين ترتيب تركيبها، ولا ينبغي أن يتم تركيبها بشكل عشوائي. في البداية يتعين التحقق من أن جميع القواعد متاحة وجاهزة للتركيب. يمكن التحقق من الترتيب الصحيح للقواعد عن طريق الاطلاع على الأرقام المطبوعة عليها والتأكد من مطابقتها للترتيب المطلوب. يجب تركيب قواعد المحامل من الوسط إلى الطراف بدقة، حيث يتم توزيع الحمل على كامل كرانكسهافت. بعد تثبيت القواعد يتم التحقق مرة أخرى من الترتيب والثبات. يمكن فحص ثبات القواعد عن طريق محاولة حركتها بلطف بواسطة اليد، مع التأكد من عدم وجود أي حركة غير طبيعية أو انزلاق. أنا أقوم حالياً باستخدام مفتاح شد العزم للعمل على الكرنك. مفتاح شد العزم يعمل عن طريق تطبيق قوة دورانية محكمة على البراغي، ويسمح بضبط العزم المطلوب لشد البراغي بدقة. يتم ضبط قيمة العزم المناسبة على المفتاح، وعندما يتم تحقيق هذا العزم ينبعث صوت أو يشعر المستخدم بانقلاب في المفتاح للإشارة بأن البراغي تم شدها بالعزم المحدد. تتمتع بصوت يطرب مسامع الميكانيكي في المكان. والآن نتحقق من دوران الكرنك بعد تركيب قواعد المحامل. يجب أن تكون حركته سلسة وناعمة، حيث تشير هذه الحركة إلى صحة العملية وعدم وجود أخطاء. كما ترون فإن حركة الكرنك سلسة، وهذا يدل على تركيب صحيح. المرحلة التالية هي تركيب حلقات البستون، وتعتبر هذه المرحلة ذات أهمية لا تقل عن تركيب الكرنك، فهي تتطلب دقة ومعرفة بتفاصيل كثيرة. تركيب حلقات البستون في السلندر. تعد هذه المرحلة من الخطوات الحاسمة والتي تتطلب دقة واهتماما بالتفاصيل. أولا، يتم التأكد من نظافة السلندر والبستون من الأوساخ والشوائب. يتم تنظيفهما بعناية باستخدام المواد المناسبة لضمان عملية التركيب السلسة. ثم يتم وضع الحلقات في مجرى البستون. يجب التأكد من توجيه الحلقات بالشكل الصحيح ووضعها في الترتيب الصحيح. يمكن استخدام أداة مكبس البستون للمساعدة في ضغط الحلقات وتثبيتها في مكانها. عند تركيب الحلقات يتم وضع البستون بعناية في السلندر. يجب ضمان أن البستون ينزلق بسلاسة داخل السلندر دون أي مقاومة غير طبيعية. بعد تركيب البستون يتم التحقق من حركته وسلاسة تحركه داخل السلندر. يمكن إجراء اختبار بسيط عن طريق تحريك البستون باليد والتأكد من عدم وجود أي عوائق أو احتكاك غير طبيعي. إن تركيب حلقات البستون في السلندر
يعد خطوة حاسمة في عملية تجميع المحرك. يجب العمل بدقة وتركيز لضمان عملية تركيب صحيحة وسلسة، وبالتالي الحصول على أداء موثوق وفعال للمحرك. بمجرد الانتهاء من تثبيت البستون في الكرنك باستخدام المحامل والبراغي، ننتقل إلى الخطوة التالية في عملية التجميع. هذه الخطوة تتطلب تثبيت محامل عمود بذراع البستون مع البراغي. أولاً، نقوم بفحص المحامل والتأكد من عدم وجود أي تلف أو عيوب فيها، ثم نستعد لتثبيتها في الكرنك باستخدام البراغي المناسبة. قبل البدء في عملية التثبيت، نضع كمية صغيرة من الشحم على المحامل لتسهيل حركتها وتقليل الاحتكاك، ثم نضع المحامل في موضعها المناسب على عمود بذراع البستون. باستخدام المفك اللازم، نقوم بربط البراغي بإحكام لضمان استقرار المحامل وعدم حدوث أي انزلاق أو تشوه أثناء تشغيل الآلة. يجب التأكد من عدم إحكام البراغي بشدة أو فقدان التوازن، حيث يمكن أن يؤدي ذلك إلى تلف المحامل. تم إجراء فحص نهائي للتأكد من أن كل شيء في مكانه الصحيح وأنه مثبت بشكل آمن. يجب التأكد من عدم وجود أي انحرافات أو انتقالات غير طبيعية في المحامل. الآن إلى الخطوة التالية في عملية التجميع، وهي تركيب مضخة الزيت. أولاً، نقوم بفحص مضخة الزيت والتأكد من سلامتها وعدم وجود أي عيوب بها. يجب التحقق من ختم المضخة ووجود أي تسريبات محتملة. ثم نقوم بتجهيز المحرك لتركيب مضخة الزيت. يتضمن ذلك تحديد موقع التركيب المناسب وتنظيف المنطقة المحيطة بالمحرك من الأوساخ والشوائب. بعد ذلك نقوم بتثبيت مضخة الزيت في المحرك باستخدام البراغي المناسبة. يجب ضبط درجة الشد المناسبة للبراغي لضمان استقرار المضخة ومنع حدوث انزلاق أو تسرب. بعد تركيب مضخة الزيت، نتوجه إلى الخطوة التالية في عملية تجميع الجزء السفلي للمحرك، وهي تثبيت الكرترير. ثم نقوم بوضع الكرترير في مكانه المناسب على المحرك، ونثبته بإحكام باستخدام البراغي المناسبة. يجب ضبط درجة الشد المناسبة للبراغي وفقاً لتوجيهات الشركة المصنعة للمحرك. بعد تثبيت الكرترير، يجب التأكد من تأمينه بشكل صحيح وعدم وجود أي تسربات. يمكن استخدام اختبار ضغط للتحقق من خلو الكرترير من أي تسربات وضمان أدائه السليم. بعد تنظيف رأس المحرك بشكل جيد وإزالة أي أوساخ أو رواسب، قررت دهانه بلون أسود لإضفاء مظهر أكثر جاذبية. تذكر أن دهان رأس المحرك هو أمر تجميلي ولا يؤثر على أداء المحرك. قم بتنفيذ العملية بعناية لضمان الحصول على نتيجة جميلة ومرضية. يتطلب تغليف السطح قبل عملية الدهان اهتماماً بالغاً بتفاصيله. على الرغم من أنها قد تكون مهمة مملة، إلا أنها تلعب دوراً حاسماً في تحقيق نتيجة عمل متقنة. تذكر أن التغليف قبل الدهان يمكن أن يستغرق وقتاً وجهداً إضافياً، ولكنه يساهم في تحقيق نتيجة نهائية أكثر دقة واحترافية. أود أن أوضح لك كيف يمكن تحسين مظهر السطح بعد إزالة التغليف، وكيف يمكن استخدام الدهان لتحقيق مظهر أكثر جاذبية. لقد حدث فعلا تغيير في مظهر رأس المحرك بعد عملية الدهان، وهذا يعتبر مسألة ذوق. والآن نحن في مرحلة جمع قطع رأس المحرك المختلفة مثل الصمامات، حيث سنقوم بتركيب طوق الصمام وطوق الصمام المساعد بعناية فائقة. يهدف طوق الصمام إلى ضمان عدم تسرب الزيت من حول الصمام، وهو عنصر حاسم للحفاظ على أداء المحرك السليم والوقاية من أي تسريبات غير مرغوب فيها. بفضل تركيب الطوقين بشكل صحيح، يمكننا التأكد من استقرار نظام التشحيم وضمان عملية تشغيل المحرك بكفاءة وسلاسة. لذا نحن نولي اهتماماً كبيراً لفحص وتجميع الصمامات وتركيب الأطواق بدقة عالية وفقاً للمواصفات المطلوبة. نحن ملتزمون بضمان جودة عملية التجميع وتركيب القطع لتحقيق أداء محرك ممتاز وخال من أي مشاكل تقنية. نحن الآن في مرحلة جمع قطع بلفات الصمامات، وهذه القطع صغيرة الحجم وتحتاج إلى اهتمام خاص لضمان عدم فقدانها أثناء عملية التركيب. قطع بلفات الصمامات تعتبر جزءاً حيوياً في نظام المحرك، حيث تساهم في تنظيم تدفق الوقود والهواء والعادم. لذا من الأهمية بمكان أن نكون دقيقين ومنتبهين أثناء جمع هذه القطع الصغيرة وتركيبها. عملية جمع قطع بلفات الصمامات تتطلب دقة وتركيزاً عاليين،
حيث يجب التأكد من مطابقة القطع الصحيحة وتوصيلها بشكل صحيح. نقوم بتزييت مكان بلفات الصمامات قبل تركيبها. نقوم بجمع عمود الحدبات في مكانه وتزييته قبل التركيب. هذا ما يعرف بحشوة الرأس أو كاسكيت رأس المحرك. يتم تزييتها قبل وضعها على المحرك، وهو جزء هام في محرك السيارة. يتم وضع هذه الحشوة أو الكاسكيت بين رأس المحرك والأسطوانات لضمان الإحكام والعزل بينهما. يتم تزييت هذه الحشوة قبل وضعها على المحرك، وذلك لتقليل الاحتكاك وتسهيل عملية التركيب. بعد وضع رأس المحرك يتم تركيب البراغي في الفتحات المخصصة في الأسطوانة. البراغي هي المسامير الطويلة التي تستخدم لتثبيت رأس المحرك على الأسطوانة. والآن قمنا بوضع رأس المحرك على الأسطوانة، وباستخدام مفتاح العزم سنقوم بشد البراغي من الوسط إلى الخارج حتى يتم إحكام إغلاقها بشكل صحيح. يتم شد البراغي بدءاً من الوسط ونحو الخارج بتسلسل معين. يتم ضبط مفتاح العزم على القيمة المحددة وتطبيق قوة لشد البراغي حتى يصل إلى العزم المحدد بدقة. يتم ضبط البراغي بالتسلسل واحدة تلو الأخرى. بعد الانتهاء من عملية شد براغي رأس المحرك في الشدة الأولى، يتوجب استكمال العملية بشدة ثانية. يتم ذلك لضمان إحكام إغلاق رأس المحرك وتوزيع التوتر بالتساوي على جميع البراغي. بعد الانتهاء من عملية شد براغي رأس المحرك في الشدة الثانية، يجب استكمال العملية بالشدة الثالثة. استخدم مفتاح العزم لشد البراغي بوحدة نيوتن متر وفقاً للتسلسل. نحن الآن نقوم بتركيب غطاء رأس المحرك، وهو في أحسن حالاته من حيث اللمعان والجمال بفضل طلائه الجميل. سنقوم بمتابعة عملية تجميل باقي القطع على المحرك مثل المنفولت وشمعات الاحتراق وباقي القطع الأخرى. سنعمل بسرعة وفعالية لاستكمال المهمة، وذلك لعدم إطالة المدة الزمنية للفيديو. والآن لقد انتهينا من تجميع قطع محرك أوبل بنجاح. دعونا نلقي نظرة عليه وهو يتألق بكل أناقته، حيث تم تطبيق طلاء جديد أضفى عليه مظهرا مختلفا تماما. أصبح المحرك الذي كان في السابق مجرد جزء في خردة، الآن يتحول إلى تحفة فنية. تم استدامة القطع وتجديدها بمهارة واهتمام، مما أضفى على المحرك حيوية جديدة وأعاده إلى الحياة. إنه ليس مجرد محرك، بل قطعة فنية تشد الأنظار وتثير الدهشة. فريق العمل قد عمل بجد واجتهاد لإنجاز هذا الإبداع، والآن يمكن أن نفخر بالنتيجة الرائعة التي تحققت. إنه إنجاز يستحق الإشادة والتقدير، حيث تجتمع الهندسة والفن في قطعة واحدة. لم يتم تجديد بعض القطع بعد، مثل ناقل الحركة والسلف وغيرها، وسيتم عرض عملية تجديدها في الحلقة القادمة. ندعوكم للانتظار بفارغ الصبر ومتابعة قناتنا لتكونوا على اطلاع دائم بآخر التحديثات والمستجدات. لا تنسوا الاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد وتكونوا جزءاً من مجتمعنا المتميز. نحن متحمسون لمشاركتكم رحلتنا في تجديد هايلوكس 78 والحصول على نتيجة رائعة. فلا تترددوا في الانضمام ومتابعتنا في الحلقة القادمة. في أمان الله.